السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المطربة أحلام، لماذا هجرت القنصل؟ وكيف غير السر الفلسطيني حياتها؟ ولماذا انتهى زواجها من الملحن محمد الموجي بين رجال الشرطة؟ ارتبطت الأفراح في الأغنية المصرية بالمطربة الكبيرة أحلام، فقد طافت على العطارين تسأل عن أراضي الصبر، حتى وصلت إلى خلطة الأفراح لتزرعها في البيوت وترسمها على الوجوه، فانطلق صوتها مدويا بأحلى زغروتة عرفتها موسيقانا الشرقية. ولدت فاطمة النبوية محمود الملاح بمحافظة الدقهلية في عام 1923، وبين جنبات الريف المصري الذي أثر كثيرا على خامة صوتها العذب رددت أغاني الأفراح التي كان يغنيها أبناء الريف في أفراحهم، وهذا ما أضفى صفة الصدق على كل أغاني الأفراح التي غنت بها فيما بعد. قسيت ودريت كتير عنك وعمري ما قلت منك، كلمات من مقطع أغنية للفنانة الراحلة أحلام، لكنها جسدت قصة انفصالها عن زوجها القنصل بوزارة الخارجية. ففي صباح أحد أيام عام 1956 انتهت قصة غرام مطربة العطارين أحلام وزوجها القنصل الدبلوماسي بالطلاق، لكنها في المساء كانت تجلس بجوار الملحن محمد الموجي لتحفظ اللحن الجديد لأغنيتها الجديدة. بدأت قصة زواج أحلام في فبراير عام 1951، وأقامت مع زوجها القنصل في عوامة على شاطئ النيل بالزمالك، حيث قالت أن صحتها لم تتحمل الحياة على النيل، فكانت تصاب بإغماء كلما اهتزت العوامة بسبب الأمواج، فانتقلت مع زوجها إلى شقة بعمارة ليلى مراد بجاردن سيتي. ولم تكن هذه المرة الأولى التي تفترق فيها عن زوجها، فقد سبق أن اختلف بسبب الغناء بعد عامين من الزواج، فقد طلب منها أن تعتزل الغناء وتتفرغ للحياة الزوجية وأعمال المنزل، وخيرها بين البيت والغناء، ففضلت الغناء وانتهت حياتها بالطلاق بحسب ما نشرته مجلة آخر ساعة عام 1956. ثم لعبت الصدفة دورا في حياتهما مرة أخرى عندما تقابلا في الطريق عن طريق الصدفة، وبين كلمات الحب والعتاب والشوق تم الصلح، وإلى أقرب مأذون تم تزييجه، وعاش بعد ذلك 10 أشهر في هدوء. ثم خيرها القنصل مرة أخرى بين البيت والغناء. ردت أحلام على زوجها بأن الغناء جزء من حياتها، وأنها لا تستطيع أن تعيش بعيدا عن ميكروفون الإذاعة، كما أنها لا تطيق أن تفتح الراديو لتستمع إلى المذيعين والمذيعات وهم يرددون أسماء زميلاتها المطربات دون أن يذكروا اسمها بينهم. أصر كل منهما على رأيه لتنتهي قصة الغرام العنيف بين مطربة العطارين والقنصل الذي رحل إلى أوروبا بعد أن اتفق معها على أن يدفع لها مبلغ 50 جنيها في أول كل شهر كنفقة لابنه مدحت الذي يبلغ من عمره 3 سنوات. فاطمة محمود السيد الملاح الشهيرة بأحلام، تلك التلميذة الفلاحة التي غنت لأول مرة في بلدها ميد غمر، وتصادف أن استمع إليها الطبيب المعالج لها وهي تردد أغنية أم كلثوم المشهورة يلي جفاك المنام، ليستطيع الطبيب أن يقنع والدها بإلحاقها بأحد معاهد الموسيقى في القاهرة. وفي العاصمة استمع لها موسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب وطلب منها أن تسجل بصوتها أغنية القمح، ثم تتلمذت على يد محمود الشريف الذي قدم لها لحن يا عطارين دلوني، وهو أول لحن سجلته لمحطة الإذاعة وتقاضت عنه 8 جنيهات. اشتهرت فاطمة الملاح فلاحة ميد غمر الشهيرة باسم أحلام لتشق صفوف المطربات وتقف في مكان يراها ويسمعها العالم، وتعاقدت مع الثري فلسطيني على بطولة 3 أفلام. ثم تردد في الأوساط الفنية أنهما تزوجا وكان يصرف عليها 1000 جنيه شهريا. أما سبب تلك النفقات لأن أحلام كانت لا تستعمل المطبخ ولا تستعين بطباخين، فعندما يحين موعد الغداء ترفع سماعة التليفون وتطلب جروبي أو الحاتي يرسل إليها وجبة الغداء أو العشاء. أحلام أكدت أن وجبتها المفضلة هي البامية في الفرن ونصف رطل كستليت اللحم، ولكن المختلطين بها يقولون أنها كانت تتناول على العشاء 3 أرطال كستليتا. من المؤكد أن الفنان إنسان مرهف المشاعر والأحاسيس، فطبيعة عمله تتطلب كثيرا تجسيد المشاعر الإنسانية، فإذا اختلف يوما مع أي شخص ووصل الخلاف لقسم الشرطة أو لساحة القضاء، فمن المؤكد أن مجريات الحياة قد أوصلته لذلك، فنحن بشر ولسنا ملائكة، وتلك هي المنظومة التي خلق على أساسها الكون، الشيء ونقيضه، أي أن الحياة لا تسير أبدا على وتيرة واحدة،
وفي هذه الحلقة سنلقي الضوء على أسباب انفصال المطربة أحلام والملحن محمد الموجي. وكان اللقاء الأخير بين رجال الشرطة، وتعتبر الفنانة أحلام من الرعيل الثاني للعصر الذهبي لنجوم الطرب، وصوتها من أجمل الأصوات النسائية في مصر، فهو كصوت الحرير يمتاز بنعومة غير طبيعية، ويشعر من يستمع إلى صوتها أن أحلام إحدى أفراد أسرته. لذلك أطلقوا عليها لقب مطربة الأسرة، لما غنته من أغاني تمس طبيعة الأسرة المصرية. ومن تلك الأغاني اصحى يا محبوبي، وأختي، وارجع لولادك، وبنتي الجميلة، وقربي يا أختي وشوفي بختي. وأيضا تعتبر أحلام أشهر مطربة غنت للأفراح، فمن أغانيها التي لا ينساها المصريون أغنية زغروطة حلوة رنت في بيتنا، وأين عروسي، وتوب الفرح يتوب، وشربات الفرح، ومرضيش أبويا، ووقف الخطاب، ويا بيت أبويا محبتك في عينيا. أما الموسيقار محمد الموجي فهو ساحر الأنغام الذي أضاف للموسيقى العربية لونا مميزا من الأنغام الشرقية، وقد اشتهرت ألحانه بين كثير من المطربين، منهم عبد الحليم حافظ وفايزة أحمد وغيرهم. وقد اقترن الموسيقار محمد الموجي بالمطربة أحلام عام 1957، وكان الزوج الثاني في حياة أحلام. ورغم أن الزواج تم على اتفاق وتفاهم، إلا أنه لم يدم طويلا بسبب حبها الشديد للموجي ومحاولتها الاستحواذ على كل وقته، ولم تعي أنه فنان عليه أن ينتج ويبدع لجمهوره. فقد حدث في نهاية العام خلاف بينهما، وقام الشاعر الغنائي الكبير مرسي جميل عزيز صديق الموسيقار محمد الموجي بدور حمامة السلام بينهما، واحتفل الموجي وأحلام سويا بفرحة العودة في ليلة رأس السنة من نفس العام. ثم بدأت نهاية قصتهما، وفي يوم السبت 4 يناير عام 1958 عند 1:30 ظهرا اتصل الموسيقار الموجي بزوجته أحلام ليخبرها أنه سيتأخر حتى 4 عصرا بسبب انشغاله. وفي 4 عاد إلى شقته ليجد الباب مغلقا والمفتاح لا يفتح، وترك الباب طويلا حتى خرج خادم من الشقة المقابلة وأدخله ليصل إلى باب خلفي للخدم لشقته، وقد وجدوا أيضا مغلقا. وفي اليوم التالي ذهب الموجي إلى محمد الملاح شقيق أحلام ليسألوا عنها، فأخبروا أنها في الإسكندرية. وفي الظهيرة اصطحب نجارا إلى الشقة وقام بفتح الباب، وبعد دخولهما وجد كل أبواب الحجرات مغلقة، فانصرف على أن يذهب الشقيق لإحضار أحلام من الإسكندرية، وقد أعطاه الموجي 3 جنيهات تكاليف السفر. وفي يوم الاثنين 6 يناير ذهب الموجي إلى الشقة وسأل البواب عن أحلام، ولكنها لم تكن قد عادت، فاتجه الموجي إلى قسم شرطة قصر النيل ليحرر مذكرة يطالب فيها أحلام بأن ترد له ملابسه التي تغلق عليها الشقة. وحدد له رجال الشرطة يوم الأربعاء ليقابل زوجته في القسم ويتسلم ملابسه. ونبه رجال الشرطة على شقيق أحلام ضرورة حضورها ومعها ملابس الموجي في الموعد المحدد. وفي يوم الأربعاء عادت أحلام إلى شقتها وسارعت بطلب شرطة النجدة للإبلاغ عن سرقة ملابس زوجها محمد الموجي. وأخطرت شرطة النجدة قسم قصر النيل بالحدث، وما أن حضر الموجي في الموعد المحدد لاستلام ملابسه، حتى طلب منه رجال الشرطة الذهاب إلى الشقة للتحقيق معه، لأن أحلام تتهم بأنه اقتحم الشقة وأخذ ملابسه. وفي حضور أحلام والموجي وشقيقها باشر اليوزباشي مصطفى الهمشري التحقيق، فأجاب شقيقها بأن الباب كسر وفتح القفل الذي وضعه هو والموجي. وسأل الهمشري كيف كسر الباب وأغلق من جديد، فأجابت أحلام الباب انفتح واتقفل بالمفتاح. ثم سألها الضابط عن المفتاح، فأجابت أنه في غرفة السفرة. وانتقل الضابط معها إلى غرفة الطعام ليجد كل المفاتيح ما عدا مفتاح غرفة النوم التي تحوي ملابس الموجي وملابسها. وأجابت أحلام بأنها كانت تخفي مفتاح غرفة النوم في الثلاجة. ولاحظ الضابط تضارب أقوال أحلام وشقيقها، فاستدعى فريقا من رجال المباحث وضباط قسم قصر النيل الذين استمعوا لرواية الموسيقار الموجي، وأكد لهم مكان وجوده في الأيام السابقة. واتهم أحلام بإخفاء ملابسه واتهامه كذبا باقتحام الشقة. انتهى التحقيق إلى أن الموسيقار الموجي مجني عليه وسرقت ملابسه، واتهام أحلام وشقيقها بالبلاغ الكاذب ضده. وحاول المقربون منهما التوسط لتسوية النزاع وأن يتنازل الموجي، لكنه أكد أن أحلام هي التي أبلغت الشرطة، ولن يتنازل إلا إذا حصل على ملابسه كاملة وكل ما يخصه في الشقة.
وفي 10 من مساء اليوم التالي ذهبت والدة الموجي وشقيقته وابنها إلى الشقة، وحصلوا على كل ملابسه وما يخص بها تحت إشراف رجال الشرطة الذين هموا بأن يصحبوا أحلام إلى القسم بتهمة البلاغ الكاذب. على الفور طلبت والدة الموسيقار الموجي بأن يتنازل عن حقه حتى لا تذهب أحلام إلى القسم، فتنازل لتنتهي قصة زواجهما. اقتصر الظهور السينمائي لأحلام في 3 أفلام، أولها فيلم المرأة شيطان مع الفنان محمد فوزي، والثاني فيلم المرأة مع الفنان كمال الشناوي، والفيلمان إنتاج عام 1949، فيما قدمت فيلم البنات شربات مع الفنان إسماعيل ياسين عام 1951 لتنتهي علاقتها تماما بالشاشة الكبيرة. وكان أهم ما غنت المطربة أحلام أغنية يا عطارين دلوني الصبر فين ألاقيه. ومنذ منتصف الستينات انحصرت دائرة الشهرة عن أحلام، غابت الأضواء عن الأفراح وساد الصمت بعدد الزغاريت التي أطلقتها في أغانيها، حتى توفيت في 17 مايو عام 1997.